بس ارفع صوتك سيدنا. سيدنا، شفت الامام الحجة بال 2001، بس اريدك ترفع صوتك. إيه، شفت الامام الحجه. احكي لك الصراحه، انا واخوتي كنا بس انا اصلي من اخوتي واهلي، ابوي وامي بس. فشفته نور اجى وصار بالباب المضيف مالتنا. قال ابقوا نايمين، ابقوا نايمين الى ان اظهر لكم. قلت له انت منو مولاي؟ قال لك الامام المهدي عجل الله فرجه. عجل الله فرجه. حكيت وياه، فما يعني ما يعني بعد ما ادري حكيت وياه بعد، يعني نسيت. وقبل فترة اجاني شخص يا ابو علي، انا ما اعرف انت شو، بس ايش قال لي؟ شخص له هيبه، شخص هيك له هيبه. قال لي هذا صدقوه، هذا اسمه حسني مبارك الشيطاني. صدقوه واتبعوه، والله يا ابو علي اقسم لك بالامام الحجة. انا ما اعرفك انت، يعني شو اسمك الحقيقي، يعني ما اعرفه، بس هذا صدقوه واتبعوه، هذا اسمه حسني مبارك الشيباني. انا ما اعرف انت اسمك حسين، حسن، حسنين، يعني من اسماء الحسن ما اعرف. اقول لك شو قال الامام الحجه، شو قال؟ قال لي اتبع، صدقوه واتبعوه. اسمه هذا حسني مبارك الشيباني. والله اسمعني، صحيح اول حرف من اسمي هو الحاء حقيقة الامر.